زايد. قلم زايد؟ اي. زين، بعد شنو تريد؟ اقعد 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 اقعد. اشوف. اصبر هسه. شو تريد من اجيب لك من المكتبة؟ قلم زايد وقلم دفتر وزايد، قلم زايد ومعون. معون همين؟ ايه. معون شو تسوي بيه من المكتبة؟ بلا ما اريد، بس ما بطة ما عبه. شو تريد؟ ما عبه مال بطة. ما تحب مال البطة؟ لا، شو تريد؟ صار معون. معون شو تسوي بيه؟ معون هاي مال الارنب. زين، معون مال الارنب هاي يطلع بالتلفزيون مو؟ زين، اذا اجيب لك معون مال الارنب شو تخلي بيه اكل؟ اي. وين تودي الاكل؟ تروح الكلر؟ اي، واكله واجي. شو تسوي الكلر؟ بلا. احنا من احنا لبغداد ايش سوينا بعم ابو رثل؟ الملاعب. بالملاعب؟ ايه. انت وين لعبت؟ انا كان اخاف الملاعب. كنت تخاف من الملاعب؟ ايه. والله؟ ايه، بالزحلقة. بالزحلق وين؟ اروح اوقع. توقع من الزحلقة؟ اي. هاي الزحلق. زين، انت هم صعدت بدولاب الهواء؟ اي. شو كبره كان؟ كبيرة. ايتي. والله صدق. زين. دقها دقها هسه. زين، من جد الحجم نروح الكلر.